يا what's up شباب وشبابات، رجعنا لكم في فيديو جديد. فرقع هكا ال like button ما نجمتش نعمل مقدمة زي العباد، من الاخر فوتو الموضوع، فوتو المقدم. الفيديو هذايا مش باش يكون حكاية ومش باش يكون حتى، باش يكون فيديو عالجو هكاكا. سيدي بن سيدك، نهار العيد وهو نهار الناس الكل، مش الناس الكل apparemment هو، اما اغلب les gens يكرهوا نهار العيد، وباش نحكي لكم علاش يكرهوا نهار العيد. ما كلهم يكرهوه، اما شني انا فرحانين. علاش؟ خاطر انا مش بعدش يصيموا في رمضان، وهم اللي يسمع اللي هم كانوا يصيموا من قبل تلقاهم فرحانين باش بالعيد، خاطر مع الصيام راهم ما يصيموش، يكذبوا عليكم الكل. علاش نهار العيد مطالب انك لازمك تفيق 7، 7 تفيق، وقت اللي انت تبدا راقد 6، تولي راقد كان ساعة بركة، وتمشي تصلي و500 عبد ما تعرفهمش تسلم عليهم، 500 عبد تبوسهم، يلزمك تبوسهم الكل، ما تبوسش يكرز عليك، تولي مطالب. Really, nigga? ماكش تونسي كان ما كسرولكش كرايمك وقالوا لك باش تمشي معانا بالسيف من عليك كدا. عباد ما تعرفهمش، اول مرة تشوفهم في حياتك، وكانك سلكتها سلكتها باش تمشي قدا عمامك اللي هم يخلوا العباد الكل تسكت باش يسألوك قد جبت معدل، ويبدو يحشموا فيك ويبدو يسألوا فيك شنو عملت وشنو ما عملتش. تي برا بعدني، تي برا برا بعدني. عرفتم هكا النوعية متاع العباد هكا تبدا تلعب في game online يقول لك عمل pause وجيب لي الخبز، هكا هي النوعية متاعهم. يضحكوا عليك كيفاش مروة بنت عمك جابت معدل أكثر منك، واللي هي مروة هذه نقزت من فوق السطح انكسرت. علاش؟ خاطر في بالها ماشي في بالها كي تطلع فوق السطح وتنقز وما تشحش اللوطة ما تطيحش تتكسر. شبيني مكرز؟ خاطر ما نحبش العيد. ولهنا فهمتني ولا كانك انسان زي يتكرز من العيد وما تحبش تبوس 500 عبد، فهمتني ولا، كل عيد ويسألوك على معدلك، فهمتني ولا. باش نعطيك، فهمتني ولا، بعض النصايح. اذا كانوا والديك من نفس نوع والدي، تكسر لهم بيهم كريمهم باش ما عادش يلزوك تظهر معاهم نهار العيد. اول حاجه يلزمك تعمل كيفي، تكسر لهم كرايمهم وين ما تمشوا. هيا نروح، حاب نروح، في دهشت، في مريض، في تنموت، في نحب نروح، في هيا نروح، في ترى شنو. يا ودي كسر لهم كرايمهم بكلمة نحب نروح، مش مروحين، عطوني المفتاح تروح الروحي، تنمشي نحل الدار الروحي. يا ودي امرجهم بهذه. ثانيا تحب ما عادش يهزوك معاهم مصل، ابدا تصرف كذر الصغير، حشمهم خويا قدام العباد، اعمل لهم عمايل، فهمتني ولا، متاع الذين كفروا، ما عادش يخرج، ما عادش يقولوا لك اخرج معانا، خلاص الى يوم يبعثون. ريتهم العمايل اللي يعملوا فيهم ذرية اختك تجيبهم للدار وقت اللي ماشي في بالهم obligé انهم اي حاجة يراها في داركم يكسراها. اعمل هكاك، اعمل هكاك بالضبط، فسكي على ذرية اختك يا خوي. يلزمك تضحي، يلزمك تضحي برشا حاجات، فهمتني ولا، باش تنجم تركش على ال game اللي تحب تلعبها، ولا play ولا ال PC ولا اللي هو اللي تحب تركش عليه، باش يخلوك في سلام، فهمتني ولا. هذا فهمتني ولا في صورة كان ما جاكمش انتم، فهمتني ولا، عباد للدار، وقتها تولي عندي ما نعملك. حلك الوحيد انك تقطع للقهوة ولا ما نش عارف اني شنو تعمل. وقت اللي تبدا الدار معبية بك المفرخ وك الحالة تنوض، عرفت فما ولاد تنوض عشية الدار، تنوض عشية العيد تلقاهم في الدار ذريت شكون الله اعلم، لا انت تعرفهم ولا امك تعرفهم ولا باباك يعرف، ذريت شكون الله اعلم، اما تلقاهم في الدار مش عارف حتى شي يعملوا غادي. الولاد كان معكم فيديو خفيف اليوم، فيديو خفيف، ماناش باش تطولوا برشا، وان شاء الله عيدكم مبروك، وفرقعك ال like button وما تنساش l'abonner، و peace out يا دقل.